دراسة بسيطة لتربية 100 فرخة بيضة في البيت للناس المبتدئة بعد ارتفاع أسعار الفراخ البيضة النهاردة ونزول سعر الكتكوت ل10 و15 وبحد أقصى 20 جنيه. في الفيديو ده هنعمل لك دراسة ونقربك من الأرقام الواقعية، وكمان هنعرفك بعض المشاكل اللي هتقابلك وأسباب ارتفاع أسعار الفراخ البيضة ونزول أسعار الكتاكيت. وكمان بالمرة هنشجعك إنك تبدأ بعدد صغير في البيت وتطمن وانت شغال، لانك لو خسرت مش هتخسر كتير، وده انسب وقت ودي فرصة ممتازة ليك انك تبدأ وتتعلم، بما ان سعر الكتكوت نازل وكمان في ارتفاع كبير في اسعار الفراخ البيضاء. واول نقطة هنوضحها السبب وراء ارتفاع اسعار الفراخ البيضاء، مش عشان احنا داخلين على شهر رمضان والطلب عليها كتير، بس للأسف الفراخ اللي معروضة في السوق قليلة جدا عن الطبيعي، وسبب المشكلة دي الإصابات الفيروسية اللي مبهدلة المزارع. أكتر من 50% من المزارع في مصر بتعاني من إصابات فيروسية ومشاكل كتيرة جدا الفترة دي، والسبب بيكون في جزء منها إهمال وفي جزء تاني سوء رعاية. أما بعض المزارع بتطلع فراخ كويسة جدا ودي بتحقق مكاسب عالية. طيب ليه دلوقتي أنسب وقت تشتغل وتتعلم فيه وتتعلم صح، وحط تحت منها كذا خط، لأن اللي بيبدأ صح وبيتعلم صح ده لما بيكبر مع الوقت بيبقى شغال بطريقة صحيحة. دلوقتي سعر الكتكوت 7 جنيه النهاردة، وامبارح كان 10، وقبل كده كان 15، وما زادش عن 20 الفترة الأخيرة. وسعر الفراخ البيضة من 80 جنيه ل90 و95 جنيه. يبقى انت كده التكلفة عليك هتبقى قليلة. دراسة جدوى لتربية 100 كتكوت. سعر الكتكوت النهاردة هنقول بحد أقصى 20 جنيه للكتكوت، يعني ال100 كتكوت هيعملوا 2000 جنيه. هتحتاج لهم نشارة طبعا لأن انت مبتدئ وبتربي تربية أرضية، هيحتاجوا شوالين نشارة هيكلفوك في حدود 200 جنيه. استهلاك المية طول الدورة هيبقى عامل متوسط من 150 ل200 جنيه. الكهرباء والتدفئة اللي بتدفي بيها لو انت بتدفي بكهرباء هيبقى متوسط 1000 جنيه، لأن انت مش هتستهلك كهرباء كتير. التربية المنزلية الأماكن فيها بتبقى محكمة. بالنسبة للأدوية ممكن تكلف الدورة كل كتكوت 10 جنيه وبحد أقصى 15 جنيه، ومفيش طبعا تحصينات للأعداد اللي زي 100. معدل استهلاك العلف بيرجع لنوع الكتكوت واستهلاكه وتحويله. في ناس بتأكل 3 كيلو وربع، وفي ناس بتأكل لحد 4 كيلو إلا ربع. متوسط استهلاك العلف لكل كتكوت هيبقى 3 كيلو ونص. هتيجي تحسب التكلفة في الآخر هيطلع استهلاك العلف معاك 7700 جنيه. وفي نسبة نافق، طبعا نسبة النافق الطبيعية ما تزيدش عن 5%. يعني انت لو منزل 100 كتكوت هيوصلوا معاك في الاخر ل95 فرخة. ممكن يطلعوا معاك 100، وممكن لو الموضوع صعب معاك والدنيا مكعبلة يبقى في نافق اعلى من كده، لكن نسبة 5% هي الطبيعية. طيب لو جينا حسبنا متوسط الوزن، الفرخة متوسط وزنها بعد ما تاكل 3 كيلو ونص علف بتبقى عاملة كلها كده في بعضها 2 كيلو و200 جرام. يعني هيطلعوا معاك ال95 فرخة متوسط وزن لحم 210 كيلو. سعر الفراخ البيضة النهاردة في البورصة 90 جنيه، ومش عايزك تحسب عليها لأن السعر ده فترة مؤقتة بسبب المشاكل اللي احنا ذكرناها في مزارع الدواجن الفترة دي. واحنا نحسب على سعر متوسط 80 جنيه للكيلو، يعني 210 كيلو في 80 جنيه هيطلع معاك تمن بيع الفراخ 16800 جنيه. بالنسبة للتكلفة سعر الكتاكيت والنشارة والمية والكهرباء والتدفئة والأدوية والعلف كانوا عاملين معانا إجمالي 12500 جنيه. هتيجي تحسب صافي الربح هتلاقيه 4300 جنيه، وده عشان مشروع بيتي أو مشروع صغير تربية أعداد صغيرة في البيت، مفيش إيجار ومفيش عمال. انت بتعمل أي حاجة بتتعلم فيها، بتحاول انك تكبر مع الوقت وحاجة تساعدك على زيادة الدخل.